بعد مقتل بطلنا جوي عن طريق بعض أفراد عشيرته بتحدث المعجزة وبيعود للحياة مرة تانية، ولكن المرة دي كان بيمتلك قوة وطاقة عظيمة. والآن سنشاهد رحلة انتقام جوي من القتلة، فيا ترى إيه اللي هيحصل؟ هو ده بالظبط اللي هنعرفه في بداية الحكاية. ولكن قبل ما نبدأ ما تنسوش الصلاة على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام، وكمان تعمل لنا لايك الفيديو ده واشتراك في القناة علشان توصلك كل اللي جاي. وكمان حابب أفكرك إننا عندنا قناة اسمها انمي رايق بنزل عليها كل الفيديوهات الحصريه والانميات الحصريه اللي بتنزل اول باول. روح هناك هتلاقيني سايب لك اللينك في الوصف وكمان في اول كومنت، روح فجر الدنيا هناك، لايكات واشتراكات وبتاع وكلام من ده. ويلا بينا نبدا في حكايتنا النهارده. بتبدا قصتنا في احد المناطق التابعه لسلاله ياو تيان، وتحديدا في الارض المقدسه. بنشوف 2 من القتله بيرموا جثه شخص ما من فوق المنحدر وبيسيبوا المكان وبيهربوا، ولكن بعد ما بيمشوا بتظهر طاقه كبيره جدا في المكان. بنسمع صوت شيطاني بيضحك وفرحان ان هو اخيرا اتحرر. الشيطان بيلاقي جثة الشاب قدامه وبيقرر ان هو ينهي كل طاقته ليه علشان يحمل الطاقة من بعده، وبسبب الطاقة دي الشاب بيرجع مرة تانية للحياة. الشاب ده يبقى جوي دول من عشيرة لونج، بطل قصتنا النهاردة. جوي بيصحى وبيبقى مش عارف اذا كان ميت ولا عايش، ولكن بعدها بيحس بمقدار الطاقة اللي جواه. بنرجع بالزمن شوية وبنعرف ان في زمن بعيد في سلالة من الفضاء الخارجي غزت كوكب الارض. الحاكم بتاع الكوكب قاد جيوشه في معركة قوية جدا لحد ما مات. الذكريات بتيجي في دماغ جوي، وده بسبب الطاقة اللي خدها من الشيطان، واللي بنكتشف ان هو مش شيطان انما هو الحاكم القديم للعالم. جوي بعد ما عرف حقيقة العالم والمعركة بين الشر والوحوش قرر يستفيد من الطاقة اللي عنده دي علشان ينتقم من الاشخاص اللي قتلوه. لكن بعد شوية جوي بيشوف قتال بين قرد صغير وتعبان ضخم، بيقرر يساعد القرد، لكن القرد بيسيبه وبيهرب من المكان، وجوي ساعتها بيخلص على التعبان لوحده. جوي بيفتكر شويه من الماضي بتاعه، وكان دايما بيتعرض للضرب والتنمر، وده لانه كان ضعيف جدا ومن اسره فقيره. بعد شويه جوي بيطلب من القرد المساعده علشان يخرج من المنحدر، فعلا القرد بيساعده وجوي بيقرر يبقى صديق القرد علشان ما عندوش صحاب. جوي بيرجع المدينه مره تانية، وهناك بيتعرض للضرب من واحده غنيه علشان واقف قدام الحصان بتاعها. جوي بيتعرف عليها هي وصديقها البنت اللي اسمها تشو، وصديقها فانج من اشهر الشباب اللي في المدينة واكترهم غرور. ولما تشو بتحاول تضرب جوي مرة تانية بالحصان بتاعها، القرد بيهجم عليه وبيضربه وبيقلبها من عليه. ولما فانج ورجالته بيحاولوا يضربوا القرد بينط عليهم ومحدش بيقدر عليه. وبعد ما جوي والقرد بيتنمروا على تشو، فانج بيتعصب وبيبقى هيقتل جوي، ولكن شخص ما بيظهر وبيدافع عنه لانه من عائلة لونج زيه. فانج علشان ما يورطش عيلته في حرب مع عائلة لونج بيقرر ينسحب المرة دي. جوي بيرجع يقابل اخته ياير وجده وبيحكي له اللي حصل معاه. الجد بيبقى عنده مهارات العلاج وبيستخدمها علشان يعالج جوي من اصابته. وبمرور الايام الوزير فانج وبنت تشو وصديقها فانج بيبقوا في حقل عيد الميلاد ياو، وده بيبقى واحد من اقارب جوي اللي حاولوا يقتلوه. طبعا ياو بيتصدم لما بيعرف ان جوي لسه عايش وكمان بقى عنده قوه كبيره، والاتنين بيتفقوا على قتله. ياو فانج وتشو بيروحوا لبيت ام جوي وبيعاملوها بطريقه مش كويسه، ولما بتقف في وشهم بيضربوها وبتموت في اللحظه اللي بيوصل فيها جوي، لكنه بيديها حبوب بتنشط قلبها مره تانية. جوي بيهجم عليهم وبيفضل يضرب فيهم كلهم انتقاما لامه. افراد عائله فانج بيظهروا وبيحاولوا يقتلوا جوي، لكنه بيبقى قوي جدا وبيقضي عليهم كلهم بكل سهوله. الوزير فانج كمان بيوصل وبيكون عايز يعرف ايه اللي حصل، وطبعا بيصدق كلام عيلته. جوي بياخد جثه امه وبيحاول يخرج من المكان رغم وجود عدد كبير من الجنود المسلحين، ولكن والد جوي بيحاول يمنعه من الخروج، ولكن جوي بيرفض وبيقول له ان هو من هنا ورايح هو وامه مالهمش علاقه بالعيله دي، لان ابوه بينفذ كلام الوزير فانج بدون حتى ما يعرف الحقيقه فين. جوي بيروح بسرعه يقابل جده وبيطلب منه ينقذ امه، وفعلا بيشربها من ينبوع الحياه علشان ترجع الحياه من جديد. جوي والجد بيفكروا في مكان يفضلوا فيه، واول حاجه بتيجي على بالهم مملكه عائله نانجونج، رغم الخلافات اللي بينهم وانهم مش هيساعدوهم غير علشان الجد وقدرته في العلاج، الا ان فعلا هو ده كان الحل الوحيد. فعلا جوي وجده المقاتل تشيهاو بينضموا للمملكه الجديده، وكمان جوي بينضم للمدرسه هناك. عم جوي بيبقى عنده مرض خطير، حتى الجد نفسه فشل في علاجه، ولكن جوي بيبقى عنده طريقه لعلاجه. جوي بيكون صداقه مع ابن العائله الملكيه في نانجونج، وبيكونوا مستعدين علشان يدخلوا اختبارات الاكاديميه الملكيه. وقت الاختبارات القرد بتاع جوي بيسرق فاكهه من احد التجار، فبيجيب رجالته وبيروحوا علشان يقتلوه. ولما جوي بيطلب من القرد يرجعها ما بيسمعش كلامه وبياكلها على طول، فبيهجموا عليه هو وجوي. ولكن واحده من البنات المسؤولين عن تنظيم الاختبار بتطردهم علشان المكان ده للمتسابقين بس. جوي بيعمل الاختبار الاول وبينجح، وبيدخل على الاختبار الثاني اللي بيكون اصعب شويه،
ولكنه بيقدر يعديه. على الناحية التانية بقى كان في واحد اسمه جوان بيحاول يبقى صديق لجوي، وكان رغاي جدا، بيدخل اختبار وبينجح فيه، ولكن بعد ما بياكل علقة محترمة. المرحلة الثالثة بتبدأ والقتالات بين المتسابقين بتبدأ وبتبقى قوية جدا، وجوي بيقدر يكسب في قتال ورا التاني لحد ما بينجح في الاختبار. بعدها بيدخل على الاختبار الأخير اللي بعد ما بيكسبه وهينضم للأكاديمية. وهنا عايز أقولك يا صديقي، قول لنا في الكومنتات قبل ما تكمل معانا الفيديو، هل هينجح جوي في إنه يكسب الاختبار الأخير ده وينضم للأكاديمية ولا لأ؟ ولكن خليك عندك مصداقية شوية. ها بعدها بيخش على الاختبار الأخير اللي بعد ما بيكسبه هينضم للأكاديمية. آخر اختبار بيبقى صعب جدا ولازم يقدروا يصعدوا لمكان عالي مليان أخطار، ولكن جوي هيقدر يصعد لفوق، وكمان بيساعد جوان يكسب معاه وينضم للأكاديمية. جوي بيرجع البيت قبل الانضمام للأكاديمية وبيلاقي مجموعة من الأشخاص ضربوا أتباعه وبيقرر ينتقم لهم، وبينضم له جوان في مهمته دي. جوي بيعرف إن اللي عملوا كده كانوا لصوص وتم القبض عليهم، وبما إن جوي هيروح الأكاديمية بكرة مش هيعرف يتعامل معاهم بنفسه، فبيسيب الموضوع ده للمقاتل تشو، وده يبقى الحارس الشخصي للأسرة. تاني يوم جوي بينضم للأكاديمية وبيحضر أول تدريبات، وبيكون تدريب صعب جدا عبارة عن إنه بيشيل صخرة ضخمة بإيده. بيفضل جوي وجوان شايلين صخور كعقاب ليهم على الرغي بتاعهم ده، وبعد ما بيخلصوا العقاب بتاعهم بيقابلوا ساتو اللي بياخدهم وبيعزمهم على الغداء وبيقرر يبقى صديقهم الثالث. واثناء الاكل بقى بيدخل 3 من التلاميذ الكبار وبيتكلموا عن شخص اسمه شوكان اللي بيكون ترتيبه رقم 10 في طلاب الاكاديميه، لكنه قوي جدا ومحدش بيقدر عليه حتى اللي ترتيبهم اعلى منه. ولما جوان بيسالهم عنه بيقولوا له هتعرف مع الوقت. في احد محاضرات تشينج، ودي تبقى حفيده حاكم الاكاديميه، بتشرح لهم ان ممكن يبقى اي شخص يبقى ملك المدينه ولازم يمر ببعض التحديات الاول. بعدها بيتكلموا عن تدريب جديد في غابه الوحوش بعد 3 شهور، ولازم يستعدوا كويس علشان اللي بيخسر في التدريب ده بيموت. الايام بتعدي والتدريبات بتبقى قاسيه جدا، وتشينج بتاخد بالها من قوه جوي. واحد من التدريبات الصعبه هي محاوله جمع كتب تعليميه بس فيها طاقه بتخليك تطير، وكل اللي بتحاول يوصل لها بيفشل الا ساتو اللي بينجح في التدريب ده وبيمسك كل الكتب حرفيا. وجوي بيستفيد منه وبيقدر ياخد كتاب خاص بفنون قتال معين، ورئيس المكتبه بيقول له ان هو محظوظ علشان معاه كتاب زي ده. واحده من البنات في الاكاديميه اسمها لان بتحاول تتعرف على جوي، لكنه بيرفض بسبب وجود شاب تاني معجب بيها بيتحدى جوي في القتال عليها، وجوي بيتورط في القتال ده بسببها. جوي بيكتشف ان الكتاب اللي خده من المكتبه نادر جدا، والمهاره اللي بيعملها المقاتلين مستحيل ان حد من البشر يحصل عليها من غير الكتاب. بنروح بعدين القتال المنتظر بين جوي والشباب اللي تحداه، والناس بتبدا تحط رهانات على الفايز، وكل الناس بتراهن على فوز الخصم الا جون وساتو. القتال بيبدا وبيبقى قوي جدا، لكن جوي بيقدر يكسب في القتال اخيرا، ولكن الخصم لما بيلاقي نفسه اتعرض للإهانة بيقرر ان هو يستخدم سلاح خارجي علشان يقتل جوي، ولكن جوان بيلحقه بسيفه وبيبدا القتال من جديد. الخصم بيبقى مسيطر وبيكون فاكر ان هو خلاص قتل جوي، لكنه بيتفاجئ ان جوي خرج من وسط الحطام وضربه بكل قوته وقضى عليه. جوي بيخلص القتال وبيلاقي 2 من الشباب متضايقين منه بسبب قوته وبيهجموا عليه، بس ساتو بتدخل وبتمنعهم لان جوي لسه مخلص القتال دلوقتي. تشينج كمان بتوصل بتضرب الشباب دول وبتقول لهم ان اللي بيقرب من تلاميذها هتكسروه. ومش بس كده، كمان تشينج بتطلب من جوي ان هو يبقى التلميذ الشخصي بتاعها، ولكنه بيفضل يفكر في العرض كتير وبيرفضه. تشينج بتبلغ ملك الاكاديميه واللي هو يبقى جدها، وهو بيضحك لانه مش متوقع ان جوي ممكن يرفض عرض زي ده. تاني يوم الأكاديمية بيكون في تقييم للطلاب الجدد، وبعد مرور 10 أيام ليهم، واللي هيجتاز التقييم بنجاح هيكمل واللي هيخسر هيطرد من الأكاديمية. طبعا جوي بيدخل وبيقرر يجتاز التقييم وبنجاح، وبسرعة كبيرة بتدهش ساعتها كل الموجودين. بعدها بيجتاز باقي العقبات والاختبارات مع باقي الفريق بتاعه، وبيكون أول شخص يعدي من مستويات 3 من الاختبار، وبسبب ده قرر ملك الأكاديمية كلها إن هو يخلي جوي التلميذ بتاعه، ولكنه بيتفاجئ لما بيوصل بأن تشينج خدعته وهتخليه التلميذ بتاعها. جوي بيقضيها تدريبات شاقة مع تشينج، وفي يوم من الأيام بيروح علشان يتدرب، لكنه بيلاقي تشينج في اجتماع مع امير صغير من مملكه تانية وهنعرف قصته بعدين. جوي بيطلب من تشينج تسمح له يخرج لغابه علشان يشارك في تجربه الحياه والموت مع الوحوش علشان يطور من قوته، ولكن تشينج بترفض لان الموضوع ده خطر عليه، وبتقول له ان في مسابقه كمان شهر لاصطياد الوحوش ممكن يشارك فيها بعد ما يطور مستواه في التدريبات. وبعد ما بيسيبها وبيخرج بيلاقي ان الامير اللي كان معاها عايز يتكلم معاه. بنعرف ان الامير ده الثالث للمملكه واسمه يو، ولما الحارس بتاعه بيلاقي جوي ما ركعش للامير بيتعصب، ولكن الامير يو بيفهمه ان جوي يبقى من سلاله عائله لونج وانه في مكانه عاليه وليه حق عدم الركوع. بنعرف ان الامير يو بيحترم الملك لونج، وبيقول لجوي انه لو احتاج اي حاجه يطلبها منه، ولكن في نفس الوقت بيوضح له ان تشينج تخصه، وبيطلب منه ما يقربش منها ويخلي في حدود كده ما بينهم. تاني يوم اثناء تدريبات جوي بتجيله لان وبتقول له يروح معاها بسرعه علشان جوان اتعرض للضرب، ولما بيوصل بيلاقي جوان واقع على الارض وفي مجموعه من الناس نازلين في ضرب فبيوقفهم. بيعرف ان جوان عاكس بنت من البنات وعلشان كده اتباعها بيضربوه. جوي بيطلب منهم يعتذروا لجوان لكنهم بيرفضوا فبيضربهم كلهم. جوي بيروح مشوار صغير مع لان، ولما بيرجع لجوان بيلاقي اخو البنت بيضربه
وبيتضح ان اخوه الامير من سلاله بوين، ولكن جوي ما بيهتمش وبيهجم عليه وبيضربه هو كل اتباعه، بس عددهم بيبقى كبير وبيكون هيعاني معاهم. في اللحظه دي ساتو بيوصل وبيهجموا عليهم هما الاثنين وبيقضوا عليهم. واحد من معلمين الاكاديميه بيوصل وبيطرد الامير ورجالته وبيطمن جوان ان هو هيديله تعويض عن اللي حصل معاه. بالليل الشباب بيفضلوا يحتفلوا، وعلى ناحيه تانية اخبار اللي حصل بتوصل للامير. الاول ان الامير الثالث بوروغ واخته اتعرضوا للاهانه من طلاب الاكاديميه، علشان كده بيبداوا يخططوا للانتقام. تاني يوم جوي بيقابل تشينج وبتبقى عرفت باللي حصل، ولما بيسالها عن سماح الاكاديميه ان الطلاب الاكبر يتنمروا على الطلاب الجدد، فبتقول له انهم طالما ما بيقتلهمش يبقى ده هيعلمهم ويخليهم اقوى. بعدها بتفاجئوا انها وافقت ان هو ينضم لغابه الحياه والموت علشان يجرب لاول مره انه يقتل اعدائه. بيتكلموا عن قائمه افضل 10 في الاكاديميه وانهم كلهم راحوا غابه الحياه والموت ورجعوا منها. جوي بينزل مع القرد للسوق، وهناك بيلاقي القرد عايز ياخد احجار غريبه من شخص عجوز، ولكن جوي بيبقى رافض. بس الراجل العجوز بيقول له ان القرد هو الوحيد اللي عارف اهميه الاحجار الروحيه دي. جوي بيفتكر ان القرد ده من الارض المقدسه واكيد عنده القدره ان هو يشوف الطاقه اللي موجوده في الاحجار، علشان كده بيقرر ان هو يشتريها. بيفضل بقى يفاصل مع التاجر العجوز لحد ما بيستقروا على سعر وبياخد الحجر وبيمشي. بالليل جوي بيكسر الحجر علشان يستخرج الطاقه اللي جواه، لكنه بيلاقيه اتكسر 30 حته وطلع مجرد حجر عادي. بس لما بيفتكر ان العجوز نصب عليه، القرد بيقدر يستخرج الطاقه من الحجر وبيلاقي قوته تعادل 30 حجر طاقه، فبيعرف ان هو عمل صفقه رابحه. واثناء ما القرد بيستخدم الحجر عشان يحسن طاقته، بيهجم واحد متخفي على جوي وبيضربه وبيكون هيقتله، ولكن القرد بيساعده وبعدها بيقع على الارض جنبه. الناس من كل مكان في المدينه بيشوفوا الطاقه الكبيره اللي ظهرت، وفي منهم بيقول ان دي طاقه ملك الشياطين القديم. تاني يوم الكل بيتحرك ناحيه بيت جوي لانه بيبقى منهار، وبيبداوا يدوروا عليه تحت الانقاض. يا ترى هل جوي مات؟ وايه الطاقه الغريبه اللي ظهرت من القرد؟ هل فعلا هو ملك الشياطين القديم؟ مين الشخص المجهول اللي اقتحم غرفه جوي وحاول يقتله؟ ده بالظبط يا اصدقائي اللي هنعرفه في الاجزاء اللي جايه، وان شاء الله نخلي التنزيل بشكل يومي. بس كل اللي عايزه منك انك تدعمنا بلايك واشتراك في القناه وتنشر الفيديو ده في كل مكان عشان يوصلك كل جاي. سلام.